السلام عليكم خوتي اخواتاتي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ كتشوفوني دايره في الشقيقه، ما شكيت عليكم، هلكاني الشقيقه. عرفتي راه شحال نقول لكم، راه شي سيمانه دابا وزياده عرفتي كنموت بها. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ هانين مهنين وليداتكم معز عليكم. كنشكر الناس كاملين دخلت عندي الخاص كلهم، الله يسهل عليهم، اللي في المغرب ولا خارج الجاليه المغربيه، الله يسهل عليكم، الله يوقف معاكم. تحيه لكم كبيره. كيسولوني العبديه شنو درتي، الناس بقاو مساكن الله القسم. زعما تحيه للجاليه المغربيه في مكان، صراحه الله كلهم ساكن. شحال واحد دخل عندي كيسولني شنو درت ما شنو درت، شنو درت ما شنو درت، شنو درتي العبديه، شنو داروا معاك دوك الناس، شنو هادو هذا. خوتي باقا ما كاين والو في هاد الساعه. المهم دابا انا حتى ديك النهار اللي خداها الدار هادي قال لي شكون اللي قال لكم صلحوا، شكون اللي قال لكم صلحوا؟ هو جا البارح، عاد جا اصلا هو ما كانش كيعرف اختو، ولا ما عمرني شفتو عنده شي مره ولا جوج، صراحه هي هادي. نهار اللي جا هو السيده شاف الدار عجباتو داكشي، حتى هو كان صافي واحد عتبه ب 6000 ريال، وقلت ليه قدام السيد وقال لي لا، غير قلت لي 6000 ريال، قال لي واخا ما عقلتش. ما علينا. المهم اخوتي غنحط معكم بعض الفيديوهات غنحطها معكم ديال الاصلاح، حيتاش هو انت عاد جيتي تفاهمت مع مولا الدار. انا عزيز عليا، ما بغيتش نقول قال لك اذكروا امواتكم بخير، انا هذيك المره كنموت عليها، وكن الصراحه عليها عزيزه عليا بزاف، واخا درت شي حوايج ما خصهمش يكونوا. علاش؟ هاد الدار هادي دخلت ليها هادي سطاح، هاد الدار سطاح. مني صلحوه داكشي. شنقول لكم، هاد السطح هذا داروا سطح فوق سطح، فهمتوني؟ دابا اللي جيتي تشوفوا انا بلاتي، ها انتم خوتي شفتوا عندي السقف هابط ديال السطح. دابا انا في الشتا، دابا السقف كله واخا صلحت داكشي، السطح كله كيغمال في الشتا، كله كيندي. والحيط اللي من ورا هاد المراه حيتاش ما دايرينش عليه، ما ضاربينوش ما عرفت شنو داكشي، ما مصايبينوش. الشتا كتدخل عندي هكاك الشقاق في بيت الناس كيهبطوا بالماء. ما علينا. الدار صغيره فيها وقال شي 30 متر هي اللي فيها، يمكن على ما اظن شي 30. والله المهم صغيره. بيت نعاس، الصاله عندي كانت كتهز 2 الحفه ونص. حيدت الصاله ومشيت لبيت نعاس، كان عندي بيت نعاس كبير دايرين فيه الحمام، داك الحمام حيدته مولا الدار كاينه. وقلتها ليها مني دخلت لهاد الدار فيها غير لاندوي. هاد الحيط اللي كتشوفوا فيه هو اللي غتشوفوا دابا البناي مهرمش. النهار اللي كان حفر كله مهرمش، حيت هادشي هذا تراب ديال بكري باش ما خطاو الدار، والشي الاخر كله ياجور خفيف. يعني انا في البرد الحيوط ديال الصاله اولا بيت النعاس ما كتحطيش راسك نيشان، لا كتحسي بالبرد داخل. خاصنا ضروري نديرو مخد ولا 2 مخاد باش ما البرد كتحس بيه داخلك من الحيط. الحيوط هادو ضروري. انا الشتا دابا الجيران كلهم عارفيني، التصوين ديالهم داكشي ديال البطاطن وداكشي، صراحه الله حتى كيتسقطوا عاد كيطلعوهم، يعني حتى نوضت الحرب العالميه معاهم. الماء اللي كيقطروا كيجلس ليا تما كيهبط ليا للدار. دابا القوات غتشوفوا كلشي، وغندار عندي من قبل ومن بعد، وغنعاود بارطاجي معكم الدار كامله كي كانت وكي ولات. هذا رد عليك، حيتاش اخوتي ملي جا شاف الدار عجباتو، ملي قالوا لي على القطيطات هادشي كله داروا ولدهم، ولد خت مولا الدار اللي كان مكلب هادشي هو اللي دار هادشي. نهار اللي الناس عطيتهم الديور ديالهم جا كل حقه، كان عليك تقول هذا فلانه صلحت وفلان صلحت. ان المراه باش ما ديرش المراه وانا غنكون جالسه والله يحرقها والله يرحمها، عيب وعار، كليت معها الطعام وعزيزه عليا ندعي فيها، كأنا امراه على قدي، مرا طالب معاشو درويشه. 5 الصباح تشوفوا خوتي، 5 الصباح 4 الصباح نمشي للخدمه باش ندير دارت باش نصلح. في ما درت دارت نمشي نحطها على المول السيمه والجليج، في ما درت دارت نحط السيمه على المول الجليج. الفوق انا ضروري دابا ضروري عندي السر ديال السطح، كندير الكره، ممنوع شي واحد يطلع للسطح. علاش؟ لان الباب ديال العماره كنت كنصاوبو داكشي ما مصايبو حاد ما كيبغوا، راكم عارفين اخوتي، خسروا شي واحد وخلى. انا ما عنديش حتى من الباب اللي كان عندي كله كيمشي ويجي، درت الحديد باش لا بغيت تخسر شي باب ما بقاش ندخل، ندير الحمايه راسي السيكوريتي راسي انا، كل يعاودها لمو حيت ما كاينش التفاهم. السطح كلشي كينقز ليه، اللي جاي منا كينقز ليه انا وبنتي، رغم درت الكرياج وداكشي كنخاف على راسي انا والبنيته والدري كنعس نعخو الموت. ما كاين معاك حتى واحد بالليل. ضروري انا عندي حديده حطها تما كديها معايا الصباح ونجيبها معايا للدار، ما نعقاش. وسيرتو درت الباب الحديد بالشبيك بكل شيء، راه ديجا بارطاجيت معكم الباب الخشب وكل شيء كاين.
دابا غنبارطاجي معكم بعض الفيديوهات، وهذا الفيديو خوتي غنشركم على الفيديو ديال الاصلاح. وعندي فيديوهات باقي ما مونطينش فيهم الحبس المتحبس، فيهم ولاد مسكينه كتهضر معايا كتقول لي بنيتي تنجي من العمره، فيهم بزاف الحقائق. ما تخلونيش ندير شي حاجه ماشي هي هذيك، وما تخلونيش نمشي للسفاره ديال الدقتم. وراكم عارفين انا راه ما كنساش حقي، راه ولو يبقى فيا عرق واحد على الحق راه الظلم. قسمت فمي بالله العلي العظيم تتشوف، اقسم بالله ثم اقسم بالله تشوفوا شي حوايج ما عمركم شفتوهم. المراه اللي غنحشم منها الله يرحمها راه ماتت، هي اللي كنعرف، هي اللي كنراعي ليها. هذه باش تعرفوها، اي حاجه درتها على وجه الحاجه الله يرحمها، رغم ما دارتش معنا شي حاجه زوينه. علاش؟ مني عرفات راسها مسكينه مريضه وجات تقول لك وليدي نعطي الناس فلوسهم، هي قالت لي بنيتي صلحي راه عليا الكريديات غارقه بها مول 16 مليون اقسم بالله. وقدام خالتي عايشه هي الله يرحمها في هذه الليله، اليوم الجمعه 2022 شهر 6 24. هذا الفيديو خوتي، ولكن الفيديو اللي غنلوح لكم مع هذا الفيديو قديم، حيت هو قال لنا شكون اللي قال لكم صلحوا فهمتي انت. ما نهضر على فيك، ولكن غنوصل معك واحد النيفو خايب، انا متاكده انت بالضبط. اقسم بالله لا غنوصل معك شي حوايج اللي ما عمرك انت هضرتيهم في حياتك على ود فمك. هانت شي حوايج ما كاينينش، هادشي غير انا باقي تشوفوا الاخرين، فهمتوا؟ ما علينا خوتي، سمحوا لي على هذا الفيديو. انا الناس اللي كيدخلوا عندي خوتي وحباباتي قال لي اختي العبديه خاصك تبارطاجي الفيديوهات وبزاف. راه انا راه معايا ناس اللي واعيين وكيوروني وكيقولوا لي كنتكم حمقين، وابار ما يوريوني انا نمشي معكم في البلاصه فين ما بغيت تخرج. فهمتيني؟ صافي ما عنديش مشكل. الانسان ما كيقولش بالخير. شكون اللي قال لكم صلحوا؟ غنوريكم اخوتي هاد الكوزينه غتبان لكم في الكحل، انا اللي صايبتها، حيت انا من جيت لقيت بوطاجي صغيور بلاصه الثلاجه صغيور، ولكن الشتا كتقطع، الشتا هكاك مشقوقه. درت داك البوطاجي في الكحل وبدلته هكا، وهكا كل مشكل بدا. جا السيد قال لي وجدت بنا يخرج داليا رزقي وداليا. المهم راه كلشي غتشوفوا الفيديوهات. هاد السيد اللي جا الله يجعل ربي يسهل عليه ووقف معاه، هو اللي غنعطيه الصاله ديالي صاوبتها ب 95 الف حتى هي بلا فلوس القرعه. هذاك خاينه دعيتو الله لواحد وحده. المهم راه ربي عطاه واحد شرق ليه وجهه كامل، شرقوا ليه داليا رزقي ربي دار الصيمانه شرقوا ليه وجهه كامل قياس الخير كاف الحنكوبان قياس الخير مسكينه داليا رزقي وداليا داكشي. المهم الصاله كلها غنعطيها لهاد البناي اللي جا صاوب ليا الدار، رغم هو كيقول راه عنده دار في سي طيبي ولا ما عنديش، ولكن الصدقه فيه. انا قلتها ليه نهار اللي جيت ليه غندير الصلاه غنعطيها، حيت ديك الصاله كلها هبطات غير في الحاف ديال المعد هبطات ما كنجلسش فيها، غشني فيها وداكشي. المهم هو يقدر غيعاود عليها وداكشي شغلو هذاك. المهم اخوتي بارطاجيت معكم هذا الفيديوهات السلسله ديال الفيديوهات، ماشي كلشي غنبارطاجي حيت عندي شي وحدين مسورت عليهم في سيدنا اليوتيوب، باليوتيوب سورت عليهم حتى لوقتهم وغنلوحهم. دابا غنبارطاجي الفيديوهات اللي خصهم يتعرفوا، باش ما تبقاش تقول لي هادي وهادي. نوريك الدار كي كانت كي ولات الدار كتقطع عليا، الشتا كتهبط عليا، كلشي كان غيطيح عليا. اي حاجه كان اصلاحات وشي حاجه الدار كلها كتمشي وتجي. حاليا دابا كاينين الاصلاحات الدار كلها كتمشي وتجي، واخا عطيتهم يمي وداك الشيء ماشي شغلي انا في داك الشيء. المهم انا الدار كتمشي وتجي ما على باليش، ضروري خصني نصلح الدار. ان مورا الدار قال اما انت غتقطر بك السقف البارح وغتقلب عليا غتلقاني. تحيه لكم خبير اخوتي معكم العبديه الحره. جواب للناس اللي سولوني، كنشكركم بزاف والله يوقف معكم. وما تسمحوا لي انا عيانه شويه. بخير لبس عليكم صحه لاباس العائله الخوت عواش مبروكه، لكم الصحه والسلامه. غتقول لي فين غبرتي؟ غنقول لكم ودي معصبه ما نقول لكمش. جبت واحد البنايه صاب لي واحد البلاكار هنا صغير وصاب لي الضوايه تطلع عليا الشتا، عذبني صيمانه هو غادي عليا جاي ما كيعرفش، هو ما كيعرفش مع الشركه اللي كاينه في المدينه ما كيعرفش. كيقول لي كنعرف كل مره السلعه وكلشي مشى. ما نقول لكمش. دابا عاد عيطت واحد المعلم اخر دابا صيمانه وزياده، عاد عيطت المعلم اخر عاد سالا. انا نوجد ليه غدا هو الحوت الشطون، عندي شطون هنا وعندي هذا الشرن كنقولوا ليه حنا في اسفي رينكا الشرن. ها هو مفيلي، شتيه مفيلي. غندير له الخل والقزبر مطحون يجي واعر. ودرت هنا الزعلوك ها هو كيطيب، ودرت هنا فليفله وداكشي. المهم انا داكشي راك عارفين. ها البلاكار اللي صاوب ليا باش تعرفوني خوتي، ها فين غبت. ها البلاكار اللي صايب ليا وما الفينيش عاد يجي هاد الاخر اللي غيفيني. ها نتوما كنخلي هادشي جاي، ها نتوما باش تعرفوا فين غبرت. انا فين غبرت عندي مشكل الدار كلها مشقوقه. ها نتوما كتشوفوا كلها مشقوقه. انا كندير داك الزنك هذاك كنشري 18 ريال، كنشري ديك النهار شريته 2 مرات، نقزوا عليا شي وحدين جارين عليهم شي وحدين
نقزوا عليا فرعوا، عاود شريت واحد اخر قامت عليا والله القسم 18 في 18. دابا صايفط هاد الشراجم اخوتي كما كتشوفوا من تفوه. هذا راه كاين الشميشه، هاد الشراجم صايبتهم عاد ركبتهم باقي ما جاش النجار. دابا عاد كنتسنى الداري ديال البناي دابا، وعاد نصور معكم ونوجد غدا ونطلع معكم الصح ونوريكم. دابا الدار كلها مدقدقه مضروره، الدار عندي بزاف وكلشي كنديرو انا، ماشي مولد وكاريه، ماشي زعما الدار ديالي ولا زعما مولا الدار توفات بقاو الورثه باقا ما عرفتش شنو ندير. ما يمكنش يبقى دايره الشقاق الدار مشقوقه عليا دابا هادشي كله كيهبط ليا بالما. لكن عندي هاد الشجره في الكونوار الله القسم كلشي بلا ما ندخلكم للبيت وداكشي. وهادشي اللي كاين اخوتي. هانتوما اخوتي راه دابا وجدات، هانتوما مبقاوش على هادشي. عرفتي البناي والشغل وداكشي كتكون الدنيا. هاد الشطون درتي شويه الريم باقي، ولكن درتي الرويمه اللي كتبغي. وهذا الطريقه زوينه ديال الزعلوك، تحيه كبيره للوالده ديالي. هذا الزعلوك مشرمل شي نهار نديرو معاكم، زوين كيجي واعر، كيجي واعر. ها هو كيجي واعر. هذا راه كيطيب بلا ما بلا والو. دابا بهاد لاصوص شتوه راه وحده كنشدوها كتحلوها من الوسط هاكاك صاينه ما كتقطعوهاش. شتي كيجي واعر. تحيه كبيره للوالده ديالي. وهذا الشرن يعني هرينكا، حنا كنقولوا ليه الشرن هنا في الرباط. هذا كنفيليه انا، كنحيد ليه الجلده وكنفيليه وكنرقدو بالحامض وكنقليه بالزرع، ماشي بالزرع، كنقليه بالزرع. هانتوما وهادي الغديوه ديال البنايه باقي كاع ما جا، راه 3 ونص هادي باقي ما جاش. هادشي اللي عطا الله. وانتوما معايا، خليكم معايا تنطلع للصح. ها انا خوتي نكمل معاكم. السلام عليكم. انا نكمل معاكم. ها البنايجه اللي كنقلب عليه، شحال وانا نقلب عليه ما شدش ليا هو جا. ها نتوما ها هو مسكين الله يسهل عليه. واللي بغى عبد الله يقولها ليا واعر والله العظيم. ها هو عاد جا لقى كلشي. هادشي ها نتوما ها شوفوا البنايه ديال ها شوفوا ها شفتوه البنايه الاول ها تاش دار ليا زعما الدعوه به الله ياخذ فيه الحق. هادشي اللي غنقول وتخلص ماشي ما تخلصش. ها شوفوا ها نتوما شوفوا الدار عندي كي دايره من هنا. هذاك الشق راه الناس اللي كانوا صلحوا موالين الدار. ها نتوما شوفوا الدار كلها مشقوقه ودار الكرا ماشي زعما. ولكن ما يمكنش نبقى جالسه انا في خنز في الوسخ صراحه الله، ما يمكنش ليا خاطري ما كيعطينيش نبقى جالسه هكا انا وولادي. ها دابا حتى هذه اللي صاوبي داك البنايه تشقات. ها هي شتيها هي تشقات. ها سي عبد الله ها هو رجليه اللي كيبانوا. ها مزلقه اللي شريت اللي قلت لكم عليها. ها هي اللي شريت انا دابا ضاعت فيها 18000 هي ضاعت فيها. ها هي ضاعت فيها. هنا ها هي الزلقه والله الا ضاعت فيها. ها نتوما هاد السلعه. دابا انا المشكله حتى كنتخلص وكناخذ شويه بشويه والله القسم كل مره كنخطف شويه. ها السي عبد الله ها هي السي عبد الله والله يسهل عليه والله العظيم بقيت فيه الا جا مسكين والله الا جا من الخدمه جا عندي قال ما نخليكش اختي ما نخليكش انا عزيزه عليا هو قال ما نخليكش الله يسهل. تغدا معايا وانا درت ليه قهوه ونمشي نعمر البريد ديال اتاي. ها هو داير الموسيقى ديالو داير الظرف ديالو. ها انتم اخوتي ها في غبرت عليكم علاش معصبه وعلاش طالع ليا الدم وسمحوا لي بزاف. وتحيه كبيره للسي عبد الله وبنته في السويسي. شكرا بزاف للسي عبد الله وبارطاجيو وما تنساوش اللايك والجيم. انا مزوقه فيكم وشكرا بزاف وباي باي.